السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا مساء الفل ومساء الخير ومساء الورد عليكم جميعا. أنا حقيقي يعني قبل ما أتكلم في أي كلام أنا عاجزة عن الشكر ومش لاقية كلام، يعني لساني يقوله وأكيد قلبي بيقول كل حاجة. ويا رب تكونوا حاسين بفرحتي بيكم. اهل الجزائر الناس الطيبه، ربنا يخليكم ليا يا رب، ما يحرمنيش منكم ابدا ابدا. وكل الدول من كل العالم اللي بيشوفني ربنا يبارك فيكم يا رب ويخليكم ليا. وانا بشكركم جدا جدا جدا، وبتشرف بيكم وبتشرف بمعرفتكم، وفرحانه جدا بالتعليقات، وبحاول على قد ما اقدر ان انا ارد عليكم. ربنا يخليكم ليا يا رب، ما يحرمنيش منكم. انا النهارده ان شاء الله عملت حاجه كده حلوه هنشتغل فيها دلوقتي مع بعض وهوريها لكم، ودي حاجة حلوة مني أنا ليكم النهاردة، اقبلوها مني إن شاء الله تعجبكم. وأنا أفكركم حبايبي وأأكد عليكم اللي أول مرة يشرفوني برضو، أفكركم بالاشتراك في القناة وأفكركم بتفعيل الجرس. أهم حاجة تفعيل الجرس، وأهم حاجة اللايك للفيديو. اللايك للفيديو زي ما اتفقنا وزي ما قلنا وهنقول تاني وتالت وعاشر، هو اللي بيعلي الفيديو. وتاني وتالت وعاشر ومليون. انا بشكركم جدا من قلبي، وربنا يخليكم ليا وما يحرمنيش منكم ابدا. مش هطول عليكم، ويلا بينا ندخل ان شاء الله المطبخ ونشوف هنعمل ايه. هنعمل مع بعض كيكة البسكويت من غير فرن، حلو قوي قوي بمكونات بسيطة قوي زي ما احنا شايفين. اي نوع بسكويت شاي عندك او اي نوع بسكويت شوكولاتة عندك استخدميه، مفيش اي مشكلة. بس طبعا الافضل انه يكون بني، علشان احنا هنستخدم الحشوة من جوه ابيض اللي هي القشطة واللبن المكثف. وهنا عندي السمنة او الزبدة، وعندي هنا سوداني او مكسرات، انا قشرتهم وحطيتهم في كيس ودقدقتهم كده بايدي الهون علشان يبقى مجروش معايا زي ما احنا شايفين كده. انا مش عاوزاه ناعم، لا انا عايزه السوداني او المكسرات يبقى مجروش كده زي ما شايفين. نيجي بقى هنا نشوف هنعمل ايه علشان نرتب الوصفه بتاعتنا. انا عندي البسكويت بتاعي اهو، انا هحطه هنا في الكبه علشان اضربه ضربتين كده او اطحنه طحنتين كده، ونشوف هنكمل نقول ايه. اكمله وارجع لكم. انا بطحنه قدامكم اهو زي ما شايفين، يا دوب ضغطتين 3 بس كده انعمه اعمله زي الحبيبات الكسكسي كده. هاجي بقى هنا احط 100 جرام من السمنه او 100 جرام من الزبده، يعني معلقه ونص كبيره، معلقه ونص من الزبده او من السمنه كبيره. دخلتها في الميكروويف علشان اسيحها. وبعد كده اهي بعد ما سيحتها بصوا بقى هنعمل ايه. انا طبعا لقيته كتير فاخدت شويه منه في الكوبايه او في الفنجان، ركنتهم على جنب لو احتجتهم. هعمل ايه بقى هنا. هحط عندي الزبده السايحه او السمنه السايحه زي ما احنا شايفين، وهقلبه كويس. في تكايه بقى عايزين نعرفها مع بعض علشان اعرف ازاي هو بقى صالح للاستخدام واكمل، ولا لسه محتاج سمنه او محتاج حاجه سايله تاني. هاخد حبه في ايديا كده زي ما احنا شايفين، طبعا هو ريحته حلوه جدا. هاخد حبه في ايديا وهضغط عليهم جامد كده، اصبعه كده اشوف لسه لقيته بيتفرفت. لقيته ايه بيتفرفت. بعد لحظات لما اضيف عليه معلقه لبن او معلقتين لبن هنشوف الفرق. ممكن تضيفي عليه معلقتين لبن او معلقتين ميه، معلقتين فقط لا غير. اهو انا حاطه بصوا معلقتين في الفنجان الصغنون خالص ده يا دوب اهو. وهقلبهم تاني تقليبه كويسه قوي، يا معلقتين لبن يا معلقتين ميه، يا اما ازودهم ربع معلقه سمنه. طبعا اللبن والميه غير السمنه اهو. بصوا وهقلبه كويس، وبصوا الفرق بقى. انا هنا برضو هضغط عليه ضغطه كده اصبعه، بصوا مسك معايا اهو ما تفكش خلاص. خلي بالكم التكات الصغيره دي بتفرق طبعا في الوصفه اللي احنا بنعملها او هنستخدمها. بصوا بقى الفورمه دي انا عاملاها عند الراجل بتاع اليوفط، والله عملتها واحد تحت البيت هنا محل جديد، عملتها عنده ما كلفتنيش حاجه غير حاجه بسيطه قوي. وادي ورقه الزبده بتاعتي، وادي الطبق اللي انا هحط عليه. هعمل ايه بقى. هاجي هنا كده بعد ما ثبتها، هاجي هنا اروح نازله بالخليط البسكويت والسمنه او البسكويت والزبده ومعلقتين اللبن. هفرده كويس قوي قوي كده، اضغط عليه بالمعلقه، وهجيب ظهر كوبايه واضغط عليه. اهم حاجه ان انا اكبسه كويس قوي.
اطمنوا الفورمه دي طبعا عموله، مش انا مش شارياها جاهزه زي ما قلت لكم، وما بتتحركش وثابته وزي الفل. بصوا بقى اهي، اضغط بقى، اجيب كوبايه كده اضغط عليها جامد، اهم حاجه ان انا اضغطها جامد قوي، ودي القاعده بتاعتنا، وهدخل الطبق التلاجة. نعمل بقى الحشوه بتاعتنا. هنا هحط ايه؟ هحط معلقه كبيره من السمنه او من الزبده اهي، وهنزل عليها بعلبه لبن مكثف، هنزل عليها بعلبه لبن مكثف كلها كده، بيبقى خلي الطعم جميل قوي. وهحط عليه وهحطهم على النار، وهحط معلقتين سكر او معلقه، ولو مش عايزه زي ما انت عاوزه. لا بس ايه، يفضل انك تحطي معلقتين كده ايه صغيرين او كبار من السكر، حسب درجه الحلو اللي ولادك بيحبوه او اللي انت بتحبيه. بقلب كويس، انا موطيه قوي على النار اهو، بقلب كويس، وهنزل بمعلقتين السكر اهو. وبعد كده انا هجيب القشطه بتاعتي، انا حطيت طبعا معلقتين صغيرين، احنا ما بنحبش الحلو. وهجيب بقى القشطه بتاعتي، علبه القشطه دي ربع كيلو، علبه القشطه اللي انتوا شايفينها دي ربع كيلو، دي انا جايباها من السوبر ماركت، قشطه بلدي. لو ما عندكيش ولقيتي عندك في الفريزر محوشه وش لبن، اوكي مفيش مشاكل. هنقلب كويس قوي قوي. لو مش متواجده القشطه، حطي باكت كريم شانتيه برده مفيش مشاكل، بس احنا القشطه عشان تعمل وفر شويه. امسك بقى هنا سواء السوداني او المكسرات او الزبيب او اي نوع انت بتحبيه، واحطه في النص كده، وابدا ان انا زي ما شايفين انزل بشويه من الحشوه. هفرد الحشوه بتاعتي بقى كده اهي. اهم حاجه ان انا فردتها على الجناب كلها، اهم حاجه اني فردتها على الجناب كلها. وهاخد رشه من البسكوت اللي انا كنت شايلاه اهو، هاخد رشه بيه كده، وانزل ببقيه الحشو او الخليط بتاعي، القشطه واللبن المكثف ومعلقتين صغيرين من السكر. بصوا جمالها وحلاوتها حلوه قوي قوي قوي. هاخد بقى بقيه البسكوت بتاعي اوزعه زي ما احنا شايفين. لازم اهم حاجه اوزعه، اغطيه كله، لازم اغطيه ايه كله اهو. بصوا جميلة ما شاء الله عليها، حلوة قوي، ريحتها تحفة، ما كلفتنيش حاجة. صدقوني دي هتغنيكم عن الحلويات اللي انتوا بتشتروها من بره. هنضف بقى كده ايه بالفرشة، انضف حواليها كده، وهدخلها اغطيها الاول لازم. بصوا جمالها الاول، هغطيها وهدخلها التلاجة من 4 ساعات ل5 ساعات. وبعد ما دخلتها التلاجة انا شلتها من ورقة الزبدة كده بالراحة بالراحة بالراحة، هوريها لكم دلوقتي زي الفل. وبشيلها بسيط قوي، ضغطت عليها ضغطة بايديا من فوق، وبشيلها اهوت، من اشيل الفورمة منها، لان انا حقيقي ما عنديش الورق البلاستيك اللي هبقى اشتريه، اللي انا احطه بين الفورمة وبين الكيك. هوريه لكم ان شاء الله لما اشتريه. بصوا بقى بسم الله ما شاء الله عليها، طرت جميل قوي او كيكايه حلوه جدا، شيك قوي، شيك قوي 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 في المناسبات. هتعجبكم وهتعجب ولادكم. المغرب بيأذن، الله أكبر الله أعظم، سلام لله يا رب. يعني بصوا جمالها وبصوا حلاوتها، صدقوني هتعجبكم، صدقوني ما كلفتناش حاجه خالص خالص، وفي نفس الوقت بسيطه وما اخدتش وقت. ممكن تعمليها بالليل، يقوموا الصبح يفطروا بيها مع اللبن، مع الشاي بلبن. وادي الورقه بتاعت الزبده اهي اللي انا كنت حطاها عليها، ما فيهاش اي حاجه، ما فيش حاجه وقعت منها، ما شاء الله عليها. لازم نكون متقن، يعني عندنا اتقان لكل حاجه احنا بنعملها. وان شاء الله معايا مش هتحتاجي تشتري حلويات من بره، ولا ان شاء الله تجيبوا اكل من بره، انا معاكم باذن الله. وبشكركم جدا تاني، واتمنى ان اي حد من الجزائر او من اي دوله بيتفرج عليا يكون نفسه في اي حاجه او عايز اي وصفه مصريه، يكتبها لي في التعليقات وانا هعملها وهنسيبها باسمه في العنوان بتاع الفيديو. افكركم حبايب قلبي بالاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، تفعيل الجرس علشان خاطر دعاء، واللايك للفيديو اهم حاجه. بالف هنا وشفا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.